السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ ازيكم؟ وحشتوني جدا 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 جدا. لو اول مرة تشوفيني وتتابعيني تعملي لايك وشير وسبسكرايب، ولو متابعيني انزلي دلوقتي حالا اكتبيلي في الكومنتات انك بتحبيني واعملي لي قلوب. لو ما بتحبينيش ممكن ما تتفرجيش في الفيديو، بس ما تكتبيش كومنتات سلبية، او لو كتبتي براحتك قشطه، انا موافقه جدا، موافقاكم جدا. اخر فيديو في التنظيفات القطم وسطي حرفيا. يعني هو انا كانت اخر حاجه الليفنج دي انا كنت سايباها لحد ما البتاعه تنشف. بصوا التلفزيون عشان بس ايه نشوف التراب اللي انا يعني والله بعد ما بمسح المسحه دي وبلمع الشاشه انا بلف بس الناحيه التانية كده بلاقيها التراب التاني. والله العظيم وحياة ربنا كنت هصوت اول ما لفيت ورجعت لها تاني. مش عارفه كنت خلاص يعني مسحت الارض ومش عارفه ايه وهفرش بقى السجاده وكده، ببص كنت هصوت ولا قعدت اصوت واعيط في سري طبعا. المهم يعني كنت مستنيه السجاده اكد ان هي نشفت. هي اصلا بتنشف في يومها، يعني هي حرفيا من كتر ما هي خفيفه، بس هي مش خفيفه وحشه، يعني مش زي السجاده العادي. يعني هي بتنشف حرفيا، بسيبها تتصفى في التويلت وبعد كده بحطها في الهواء 5 دقايق 10 دقايق ربع ساعه بالكتير بتبقى نشفت. بس انا عشان كان في مطر في اليوم ده وقعت في الطينه فاضطريت ان اجيب فوطه مبلوله. المهم ان انا دخلتها جوه الشقه على المنشر وسبتها بقى يعني يومين، فاهمين، تنشف. يعني مش يومين، هو يوم كامل بالليله اللي بعدها، عشان بس يعني مصداقيه. وكمان كنت مستنيه معطر الارضيات بتاع فريده ده، لان انا زي ما قلت لكم ما كنتش بقى دلقت ميه هنا لان عمر كان جه. ما علينا. المهم فانا قلت كل يوم عمر يرجع يقول لي انا مش لاقي معطر فريده بالعود، مش لاقيه ولا بريحه نظافه، فكل يوم على نفس الحكايه. فقلت لا خلاص بقى ما بديهاش، البتاعه نشفت والارض خلاص مش هينفع ان هي يعني الاوضه تتساب اكتر من كده، يعني يومين. هنا كنت بقول لكم دي مكان الوقعات فيه لسه تحسوا مش عارفه ده طينه ولا اللي لونه جراي كده، لونه اسود او جراي. المهم يعني فانا جبت بتاع المنظف الارضيات ده وحطيت يعني بق صغنن، بق كده عارفين كانكم بتحنسوا حد ببق ميه، هو انا حنست الارض بالبق ده عشان ما تعملش رغوه، لان انا كنت خلاص فرشه الشقه بره فمش هنزيد. بس كده. وطبعا كنت فرشه مش عارفه هو ليه المقطع ده جاي متاخر، المفروض ان المقطع ده لسه هيجي قدام، معرفش ليه جاي بدري. المهم ان انا كنت غسلتهم ونشفوا وفرشتهم، وكنت فرشت الليفنج زي ما انتم شايفين كده. والليفنج بقى من يوم التنظيف وانا كل يوم يعني اكنسها وامسحها، اكنسها وامسح التلفزيون وامسح الترابيزه. مفيش طول ما مفيش سجاده فيها تراب ليل نهار. بس كده. وهنا خلصنا وانا كنت مبسوطه ان اخيرا البيت كله اتفرش. بالنسبه لي لما بيبقى فيه جزء ما فيهوش سجاده بحس ان انا بتوتر، بحس انه مش نظيف طول الوقت. فانا مجرد ما فرشت دي حسيت بدفى البيت، والله العظيم مش بدفى اللي هو فيه سقعه او كده، لا حسيت ان البيت البيت الهادي ده، فاهمين. طول ما فيش سجاده تحس ان في ضوضاء حواليا والبيت مش احسن حاجه. وهنا كنت بقول لكم انا غسلت السجاده، غسلت الشجره دي لما كنت بغسل السجاده، حطيتها تحت الدش، مش لسه هنلمع. وهنا كنت بقول لكم البراويز دي اللي كانت متعلقه هنا بس هي وقعت، فانا فقدت الشغف فيها ورحت جايه رميها ورا. ما هعمل ايه. وبس كده خلصنا. وهنرش بقى المعطر بتاعنا. مش عارفه ايه اللي مش هقلب لنا الدنيا كده، بس والله ما هعدل اي حاجه بصراحه. اسكت. كنت داخله بس قلت هحط المواعين دي في الغساله عشان مش قادره حرفيا، مش هعمل اي حاجه خالص، هفضي المواعين دي واحط المواعين في الغساله. انا اسكت والله. ولو احكي لكم عن وجع العظم واقعد عمال اقول يا عظمي يا عظمي، حد هيقول لي انت لسه صغيره. ما انا لسه صغيره الحمد لله وربنا يديني الصحه يا رب، وافضل طول العمر انظف في البيت. بس مشكله المجهود، لان انا كمان في اليومين دول بتوع التنظيف كنت بطبخ. يعني انا زي ما مفهماكم ان انا في يوم التنظيف ما بطبخش، لا انا في اليومين دول حرفيا ما اعرفش مخي كان فين، وبطبخ وبعمل اكلات حلوه. يعني بعمل اكلات كبيره، مش مثلا مش كبيره اللي هي مثلا عزومه، بس بطبخ كاني يوم عادي ما فيش تنظيف، فاهمين قصدي. فمع كل ده بقى لا
مع هدة الحيل بقى وشيل العفش كله وحط العفش كله والكلام ده. لا الموضوع كان بجد صعب قوي. وطول ما انا واقفه ما كنتش حاسه باي حاجه، مجرد ما بس نمت او قعدت ريحت يعني خلاص الوجع بدأ يبان بقى. بس هنعمل ايه، منه لله الوسواس. هنا انا فضيت قلت بقى عشان احط المواعين اللي في مش هغسل اي حاجه، انا هحطهم في غسالة الاطباق واللي يحصل يحصل، يا رب ما حتى ما يكملوش الدور كامل. انا قلت توقعت والله مش هيكملوا الدور كامل يعني بصراحه. بس شوفوا بقى اللي حصل هنا. بس هبدأ اشطف الحاجات اللي فيها طفل، مثلا ما فيها قشر لبن، يعني مثلا الستانلس دي بتاعت الكوفي ماشين، بتاعت الماشين يعني بتاعت القهوة، وبيبقى فيها لبن من الصبح فبيبقى لازق كده فعامل طبقة. هنا قلت ايه، طب والله ما انا غسلاهم، والله ما انا حطهم قصدي في الغسالة لاغسلهم على ايدي. اصل انا بصيت لقيتهم هما مكركبين بس عشان في صينية، لكن هما بالظبط كوبايتين، الكوبايه دي والمج وكام كوبايه شاي، شو كوبايتين شاي تقريبا، والطبقين دول وبس وحله، فاصلا حتى نص الدور مش هيكملها. فقمت قايله ايه، لا انا هغسلهم وخلاص. بعد بقى ما غسلتهم ندمت، حسيتهم كتير، قلت طب ما كنت حطيتهم في الغساله، ايه يا رب التوهه اللي انا فيها. والله العظيم انا فعلا بحكي لكم الحاجات اللي انا قلتها مع نفسي وانا واقفه، يعني ليه اعمل في نفسي كده. ولكن لم يكن يعلم ان فرحته لن تكتمل. شوفوا بعد المواعين حصل لي، اللي هيجري الفيديو هشوف شايفاكي وانتي بتجري الفيديو، في واحده معينه بشوفها بعينيا كده، بعينيا وانا قاعده جنبها بتجري الفيديو، تقولي لا ماليش خلق لازم اجري الفيديو. مش هقول هي مين، خمنوا ممكن تبقى مين. المهم يعني دي بتاعت تحمير الاكل، بتاعت الزيت، مش عارفه مع الطقم القديم ده بقيت بستغله في الحاجات دي، احمر زيت احمر زيت ايه الطاسه دي احمر فيها حاجات اللي هي محتاجه زيت يبقى اعلى من ما علينا. ما هتشوفوا في الغدا، هتشوفوا في الغدا. انا مش هنزل، ما رضيتش انزل لكم الغدا مع الروتين عشان ايه الدنيا ما تسيحش على بعض، وعشان كمان اوريكم شطارتي في الغدوه. خمنوها. المهم انا قررت ان انا ادي المنتج ده فرصة تانية. بصراحة انا كنت سايبة البوتاجاز يوصل للمرحلة دي اللي شايفينها، الصفار ده، الحرق ده، الدهون دي. ليه بقى؟ لان انا كنت قبل ما اسمع ريفيو عن جهاز البخار، ايا كان بقى الجهاز التاني دوت او المكوى البخار، على فكرة المكوى البخار هي بالملي بتقوم بنفس الدور، بس انا طالبة جهاز البخار من بره ومستنياه، بس والله يجي يعني. انا حاسه ان انتوا يعني كل مره بقول لكم نفس بس والله يعني لسه ما جاش. هو نفس الحكايه، بس انا طلبته ليه؟ لان انا برضو مش عايزه ابوظ المكوى، لان طبعا دي مكوى فمش عايزه عمرها الافتراضي يبوظ يخلص يعني. المهم فانا قررت ان انا ادي، فانا ايه كنت سامعه ان هي بتشيل الدهون، فانا كنت فاكره اني لما اسيب الدهون كده هي المسطح والفرن ان قال يعني الجهاز البخار هيسيحهم. لا، طلع جهاز البخار ده يا جماعه بيشيل الدهون اللي هي حديثه، اللي هي مش متراكمه، يعني مثلا انت بقالها كام يوم، مثلا اسبوع بالكتير. لا، طلع الموضوع ده انا سايباها بقالي شهر وعماله اقول لا ده انا مش هعمله غير لما جهاز البخار يجي هيسيح لي الدنيا دي. فلا، طلع يا جماعه الموضوع مش كده خالص. الموضوع يعني انا عملته مرتين بالمكوى بصراحه طلع، بس مش النظافه اللي هي ما عملتش المسطح فوق، بس عملت الفرن مره طلع هو كان بشع قوي قوي قوي، وانا كنت قاصده اني اسيبه، وانا طبعا ما بسيبهوش بالدهون، بس انا بقيت استسهل اقول ايه ما اعمله بجهاز البخار لما يجي هعمل كده تنظيفه عميقه ومش عارفه ايه وكده. فلما جيت بقى وانا بنظف المطبخ، فاكرين لما عملت مكوه البخار المطبخ نفسه من بره، قلت رحت جايه عامله للفرن، فطلع منه جزء، بس ايه كان محتاج يتعدى عليه مرتين 3 كمان، يعني اعمله مرتين 3 كمان. فبس المهم ان انا رشيت كمان السبراي بتاع جرين واي، بس طبعا السبراي ده عايزه انصحكم نصيحه، غلط على الرخام جدا وغلط على اي جهاز مطلي، يعني مينفعش تحطيه على اي جهاز مطلي.
هو حلو بصراحة، يعني انا اديته فرصة تانية، هو عجبني زي ما انتم شايفين كده. فوق هتشوفوا فوق لما اطلع. وهنا كمان خفت عشان الفرن لونه اسود فخفت يبوظ وايه، فدعكته على طول. وكمان حطيت من المستك الاخضر بتاع جرين واي وعملت الخلطتين دول مع بعض كده وحطيتهم، ومسكت بقى ايه البتاع مرشتها بسلك المعين الناعم ده عشان برضو ما جرحش الفرن. وجبت المكوى اني اسيح الحاجات السودة دي ابدا. بس طبعا ساعدني، يعني هو ساعدني. كنت انا خلاص، انا هنا اصلا ما كنتش عايزاه يسيح دهون، انا كنت شلتها اصلا وعملت الدهون، انا بس كنت عايزاه يعقمه وفي نفس الوقت مكان الصابون، فاهمين؟ مكان الصابون بس يعمل ما يبقاش فيه ريحة اللي هو ال البتاع بتاع الدهون، مذيب الدهون ده، يعني ما يبقاش ليه ريحة مثلا، ما يبقاش ليه اثر، اكون برضو عقمت الفرن كويس. بس هنا بقى اسكت؟ لا مش هسكت والله، كملوا الفيديو للاخر. حسيت برضو ان هو لسه محتاج تاني بعد المكوى بقى، وقمت شايله دي ولقيت انا خدت الصدمه على راي كروان مشاكل، خدتها بس انا ما نضفتهاش للاخر. ليه؟ عشان انا قررت ان انا مش هاجي على صحتي، خلاص الحاجه ما نطفتش من اول مره، مش هعمل فيها مجهود. وانا اصلا كنت واقفه بعيط، يعني انا كنت بعمل الحاجات دي وبشجع نفسي، يلا اشطر كتكوت، يلا اشطر نور، وعماله اقول كده لنفسي والله في سري، بكلم نفسي وبحكي لكم اللي انا بقوله. وكملي وهانت ده خلاص، ده احنا قربنا، هي جت على الحته، فك يا بنت المسامير واخلصي. وعماله اشجع نفسي وده على فكره اقول لكم على حاجه، ده كان ليله عيد ميلادي. صح، انا نسيت اقول لكم هنا ان انا كان عيد ميلادي امبارح يوم 15/1 يا جماعه 97. الحمد لله تميت 29 سنه، بس انا لسه 19 سنه. يعني هو سنا بس في البطاقة 29 سنة، بس انا والله عقلي 19 سنة وحياتي 19 سنة، مش حياتي 60 سنة. وهنا عايزة اقول لكم ده اليوم اللي هو كان يعني اللي هي خلاص هتيجي الساعة 12 يبقى عيد ميلادي. فانتوا متخيلين الناس يوم عيد ميلادها ده بتحضر له بقى ليلة عيد ميلادها، عارفين ليلة العيد اهو ده كان وقفة عيد ميلادي. انا المفروض الوقفة دي ابقى بلبس مثلا وبتمكيج وبعمل مش عارفة ايه عشان اتصور واجهز بقى لاحتفال صحابي. انا والله العظيم كنت واقفة يوم الوقفة بتاعت عيد الميلاد في المطبخ، والساعة 12 جت عليا وانا في المطبخ بنظف. وهنا حطيت برضو المستك الاخضر ومستك الاورنج وعملت الخلطه اللي انتوا شفتوها دي، بتكون خطيره لعيون البوتاجاز. دايما بتسالوني ازاي بحافظ على عيون البوتاجاز. بصوا بقى، بصوا حلاوه المسحوق المذيب بتاع الدهون ده، انا بس رشيته وعملته بالفرشه، هو حرفيا شال كل الصفار اللي حوالين البتاع، بس الحرق اللي كان في الحتت اللي هي الحتت اللي حوالين العين نفسها دي اللي هي الحديد دي، ده كان فيه حرق. لان الحلق البتاعه دي من ساعه ما وسعت مش عارفه اسمها الفونيا ولا اسمها ايه، المفروض ان انا اصلا جاي مع البوتاجاز مقاسات فونيات، يعني ممكن اشيلها واغيرها، بس احنا ما كناش نعرف، فوسعتها اول الجواز، فمن وقتها والنار بقت بتنزل على العين فاتحرقت، فما طلعتهاش. ممكن بقى عشان انا ما حاولتش برضو ان انا امرشها كويس، بس مش مشكله. هنا بقى هنعيد مره واتنين كده، لان الحاجات الموضوع الرش ده برضو خلي بالكو، ما ينفعش انتي ما تبقيش لابسه جلوفز، وما ينفعش يجي على الرخامه، لانه لما عملته المره فاتت على السيراميك بتاع البوتاجاز، السيراميك اللي فوق الفرن فوق البوتاجاز على طول نزل على الرخامه وعملها كده، خلاها باهته شويه الوزره بتاعه الرخام. فانا ما رشيتهوش خالص على يعني ما فضلش، يعني لو هترشيه غطي الرخامه باي حاجه، بس هو بيسيح كل حاجه حرفيا. هو انا اديته فرصه المره دي بصراحه، ما عملش اللي انا قلت لكم عليه المره اللي فاتت، فتقريبا بقى كان في حاجه، كان في عيب عندي ما اعرفش. هو انا هو عملته على فكره الفيديو ده من اول امبارح، يعني انا النهارده يوم 16 وانا كنت بعمل الفرن ده من يوم 14، وانا عيد ميلادي كان يوم 15. اكتبوا لي بقى في الكومنتات كل سنه وانتي طيبه بقى وان شاء الله بقى اي حاجه ان شاء الله يا جماعه، ان شاء الله السنه دي احقق حاجات من اللي انا بحلم بيها من وانا طفله. ايه هي ما اعرفش، بس انا يعني انا بصراحه عارفاها، نفسي في احلام كتير قوي، بس يعني على الاقل يعني كل سنه اقول ده انا السنه دي هاخدها بتاعتي وبصوا وهحقق فيها، ومش هحقق ما حققتش اي حاجه، لا حققت.
السنة دي انا فخورة بنفسي ان حققت حاجات كتير، نجاحات في حياتي انا وحفاظا على بيتي وحفاظا على حياتي وحفاظا على حاجات كتير قوي. مريت بحاجات كتير قوي صعبة على فكرة، جايز محدش يعرفها حتى اقرب الناس ليا. ففكرة اني اكون صبورة بالنسبة لي ده اكبر انجاز، ان انا اصلا شخص مش صبور وما بستحملش. ففكرة ان اعدي بحاجات، والله العظيم سنة كاملة بمر بحاجات عدى عليها. يعني السنة دي فعلا من شهر 1 السنة اللي فاتت نفس التوقيت مريت بحاجات، والله العظيم محدش يتخيل كم الحاجات اللي انا مريت بيها. بس السنة بتاعت السنة اللي فاتت دي انا خدتها كده كربجة، حرفيا كانت كربجة كده زي ما بيقولوا، خبطة ورا خبطة ورا خبطة ورا خبطة. فالحمد لله عديت بحاجات كتير اوي محدش يعرفها. ده انجاز بالنسبة لي اني اكون صبورة، ان ربنا يعني يخليني اصبر على حاجات كتير و لا، حسيت ان انا شخص تاني، حسيت ان مش دي نور اللي كانت يعني هقول لكم، مش عارفه اوصل لكم الرساله، بس مش دي نور بتاعت الدلع، يعني مش دي نور اللي كانت مش في دماغها اي حاجه غير اللبس والخروج واصحابها وبس، ماليش دعوه البيت بقى ياكلوا في البيت عند ماما ما ياكلوش، هم حرين، ناكل ما مش مهم، فاهمين؟ يعني مكنتش شاغله بالي باي حاجه، انا في بيت بابا، فاهمين؟ اللي هو عادي بخرج وبلبس وباجي هنا وبروح هنا وبروح لاصحابي وبيجولي. فلا فعلا انا اتغيرت ونضجت شوية. لسه مجنونة، بس بقيت شخص حمول اكتر، بقيت راضية بحاجات كتير قوي، بقيت اقول اني راضية بقضاء ربنا في حاجات انا مثلا نفسي فيها وشايفة ان ربنا منحها عني. دلوقتي بقيت اقول يا رب انا راضية بقضائك، مع ان انا كنت الاول اوقات استغفر الله يا رب بعترض على القضاء، مش بعترض بس بقول طب ليه، طب انا نفسي، طب يا رب، مش بعترض بس بلح قوي، فاهمين؟ وما زلت بلح، بس بفضل اقول يا رب انا راضيه بقضائك. المهم عشان ايه ما ادخلكمش في متاهات، الاير فرير دي اللي هيشوفها يقول ان انا معفنه، اقسم بالله نظيفه، والله العظيم نظيفه، بس مشكلتها الشباك اللي فوقها، انا حطاها تحت شباك المطبخ، الشباك ده على مش عارفه المنور، اسمه المنور صح؟ المهم الشباك ده بيدخل كميه تراب انا معرفش منين، انا صدقوني معرفش منين، معرفش والله. فكمية التراب اللي كانت عليها لازقة مش راضية حتى تطلع بالفوطة بتاعت، مش الفوطة اللي هو البتاع اللي انا بمسح بيها البوتاجاز، بنشف بيها البوتاجاز، مش راضية تطلع، حاولت كل يوم اعمل فيها مش قادرة. فقلت لا انا مش هغسلها مش هحط عليها صابون بقى ومش هغسلها مكسلة الصراحة. فمجرد ما مشيت عليها البخار 10/10. عارفين يا جماعه انا جالي كومنت من امبارح وجالي دلوقتي، يعني انا وانا بمنتج معاكم دلوقتي شايفاه، جالي امبارح واحد، الفوطه دي اللي انا بقول لكم عليها مش راضيه تطلع بيها ابدا، جالي امبارح واحد انتي بيتك مكركب، لا اله الا الله. يعني بعد هدة الحيل اللي انا بهدها في نفسي، اي نعم انا معاكي ان البيت مكركب، ان عمر زي ما قلت لكم بيغير في الريسبشن، هو انا بيتي مكركب والسفره ما بقتش سفره، بقت صيدليه. بس انا بيتي والله انا يعني بجتهد والله العظيم، ليه بيتي مكركب؟ دلوقتي برضو نفس الحكايه، جالي كومنت تاني اهو، واحده بتقولي انتوا 2 بس ليه بيتك دايما مكركب؟ فين يا حبيبه قلبي؟ ما فين، حرام عليكي، ده انا صحتي انتهت في البيت، ده انا ساعات بيجي عليا وقت اقول طب والله ما انضف عشان انا تعبت. ليه بقى تعبت من ايه؟ تعبت من كتر ما انا بنضف والبيت مش نظيف. يعني انا بنضف البيت دايما مطرب، يعني البيت ما بيبقاش مكركب، البيت بيبقى مطرب. بيبقى عندي مثلا غسيل زي يوم الدريسنج ده كده، ده كان غسيل، اللي كان في الارض ده كان غسيل هيتطبق، محتاج يتطبق، فانا فضيت في الارض الغسيل على السجاده وخدت طبق الغسيل عشان اطلع الغسيل المبلول من الغساله انشره، فاهمين؟ وبعد كده رجعت معاكم خدته وحطيته في الطبق عشان اطبقه، فاصبح انه البيت مش مكركب، ونزلت الدريسنج كله في الارض، فالبيت كده مش مكركب. فين الكركبه؟ هو يعني حتى ما عنديش عفش كتير،
يعني انا حتى في اختياري للعفش كنت بختار ان البيت يبقى اهدى حاجة واكتر حاجة سيمبل، عشان مش عايزة كركبة ومش عايزة دوشة في البيت. فشكرا. انت عارفة بقى الاتنين اللي كتبولي بقى الكركبة دي لو ما دخلوش النهاردة قالوا لي البيت ما بقاش مكركب هتخانق معاكم. بس وهنا طبعا الرخامة كان المفروض اغسلها الاول وبعد كده اعملها بالبخار، بس انا اخترت اني اعملها بالبخار الاول. ليه؟ عشان الحتة اللي عند مواسير الغاز دي ببقى حاطه عليها بتاع الصينيه اللي بيبقى فيها بتاعه المعالق وبتاعه الزيت ومش عارفه ايه، بيجي تحتها دهون، وعشان هي ثابته يعني ما بحركاش كتير تراكم تحتها الدهون، فانا كنت محتاجه ان انا ايه كده يعني اعملها بالدهون كده. بس كده يا جماعه اهي هنلمعها برضه، هي اصلا نضيفه مفيهاش اي حاجه. المعلقه دي بتاعه علينا انتوا عارفينها بتاعه الديكور، وهلزقها برضو بس ما كانش عندي وقت الصراحه، ما كانش عندي طاقه. انا هنا كنت انتوا عارفين انا هنا كنت الساعه كام؟ انا هنا كنت الفجر، يعني انا مش الفجر هقول لكم ما انا قعدت شويه يعني بعد ما خلصت الفرن وخلصت كل الكلام ده، قعدت بقى بتاع ساعه كده مش قادره بقى خلاص، كانت جت الساعه 12 اصلا وعيد ميلادي كان جه وعدى والكلام ده كله. هنا كنت لسه هغسل المفارش بتاعه السفره، يعني هنا الحته اللي انا كنت قايله لكم عليها في اول الفيديو. وهنا كنا اتغدينا، شايفين الاطباق كنا اتغدينا، وكنت قعدت ساعه ساعتين كده ان انا خلاص ما كنتش قادره بقى، خلاص ما كنتش قادره حرفيا. وبعد كده دخلت بقى ايه لمعت التلميعه اللي هي الاخيره بتاعه الرخامه دي وخلاص. اخر بقى حاجه هخلصها يعني هو الجزء بتاع الرخامه اللي الناحيه التانية ده، لان انا بصراحه مهمله قوي في الجزء ده، بحس ان هو بعيد عني وما بستخدمهوش، فبحس ان هو يعني مظلوم معايا والله. بصوا يعني ببقى متاكده ان مفيش تراب، اجي اشيل البتاعه دي كل ما ابقى ناويه اغسلها، يعني انا تقريبا بغسلها يومين بس دايما ما باخدش بالي ان هي محتاجه يعني يعني ليه ما بعملكيش كل يوم زي ما بعمل الجنب التاني كل يوم؟ فبحس ان هي مظلومه، بتصعب عليا. بس كده يا جماعه غسلناها وهنلمعها وهنعقمها، وبصوا هنخليها فله، لان طبعا عايزه اقول لكم ان ده اكتر مكان اكيد فيه بكتيريا. ليه بقى؟ لان المكان ده دايما مقفول عليه بالصفايه بتاعه المواعين، والصفايه دي دايما بيبقى فيها ميه، فالميه دي اكتر جزء بيعيش فيها البكتيريا، وخصوصا لو انتي يعني ما بتنضفيهاش يومي. انا مش هي مش متبهدله، بس الفكره ان هي المكان ده دايما فيه ميه، هي الرخامه نفسها ما بيكونش عليها ميه، بس الصينيه اللي بيتصفى عليها المواعين اللي بغسلها يوميا، انا اي نعم بصفي البتاعه دي كل يوم بعد المواعين ما بشيلها اصفيها واشطفها كده شطفه سريعه، بس يعني اكيد فيها بكتيريا، ان البكتيريا ما بتعيش اساسا غير في ميه. وهنا بقى قلت اخد الجزء ده برضو، هو ما بيبقاش يعني ما بيبقاش السيراميك هنا متبهدل، بس برضو قلت ايه اخده بالمره يعني اعقمه كده بالمره، وهي بس ما خدش مني وقت. هنا كنت غسلتها غسلتها برضو بالصابون وبنشفها يعني، وبس كده. شايفين المواعين اللي كنت بقول لكم مش هدخلها الغسالة عشان مش هتجيب نص دور. وهنا كان خلاص وصلت يعني اقصى مرحله بالنسبه لي، انا كده شايفاه مش متلم يعني مش نظيفه قوي بس قشطه. والجنب اللي هو التاني ده اللي هو الشمال ده مرضيش يفك ابدا، مش فاهمه ليه، فقلت والله مش هحارب، انا هغسلك زي ما انت، بس نضف يعني، انا حاربته ونضف الحمد لله. حتى غسلت الستانلس نفسه، يعني مسكت كده بالسلكه وقعدت اعمل بقى سلك المواعين بقى وكده، وقعدت بقى ان انا اظبطها يعني. ما تنسيش تعملي لايك وشير وسبسكرايب، وتكتبي لي في الكومنتات، انزلي كده اكتبي لي في الكومنتات اشطر نرنوره،
عشان يعني اعمل لكم روتينات من اللي انتوا بتحبوها، عشان انا عارفه انتوا بتحبوا الروتينات. انتوا كتبتوا لي كده في الفيديو ان انتوا بتحبوا فيديوهات الروتين بتاعتي. وهنا كان الازاز حرفيا، انا عندي البوتاجاز، عندي الفرن، عندي فاميه. بصوا اللمعه هنا. طبعا اسمها ايه اللي هي في النص دي، الشوايه دي. هنا كنت بقول لكم ده اللي وقع من البوتاجاز، الارض مش معفنه، هي ده اللي وقع من البوتاجاز. الشوايه بتاعه البوتاجاز الحته اللي في النص دي ما رضيتش تنضف من الحروق اللي فيها. قلت والله ما هعمل مجهود خلاص. طيب هنا قلت بقى ايه، اراجع كده على كام ضرفه كانوا محتاجين مطرطشين كده، فقلت اراجع عليهم. ما جاتش من ال5 دقايق اللي في الاخر دول يا بت. هو العيد ميلاد باظ، ما جاتش من ال5 دقايق. اعملي ولا يهمك. بس انا كنت بعمل وانا بصوت بقى، اللي هو خلاص انا لازم اطلع من المطبخ دلوقتي حالا حالا. وده كمان ما عملتش فيه مجهود، يعني الحته اللي في النص دي برضو مش عارفه غيرت تقريبا لما رشيت المره اللي فاتت عليها. فمحتاجه دعكه كده محترمه. فانا طبعا هنا دي ميه، فعايزه انشفها لكم عشان اوريها لكم هي بتلمع. فانا برضو ما عملتش مجهود فيهم قوي، هبقى اغسلهم مره تانية عشان ايه اعيد عليهم. يعني ممكن مثلا كام يوم كده او فاهمين، يعني كام يوم كده بس واغسلهم. بس انا راضيه بالبوتاجاز كده بحالته. وعايزه اقول لكم ان انا عملت غدا في اليوم ده، كان باقي عندي غدا من اكله امبارح وعملت بس ايه طبقين ملوخيه. عمر هو اللي اقترح علي، قال لي اعملي طبقين ملوخيه مع الغدا اللي باقي، وعملت يعني انا طبخت. فانتوا متخيلين 3 ايام بنضف وبطبخ. بصوا بعد هنا بس بديها لمعه كده بس عشان ايه، يعني بعد الاكل. يعني انا ما استخدمتش غير عين واحده. هو عملت يعني طبقين الملوخيه، هي طبقين الملوخيه هم على الطبقين بتوع العين الصغيره دي. بس انا راضيه بالبوتاجاز كده تمام، فل شمعه منوره وبيلمع كده بيلج. طبعا انا بحب ليا واحده صاحبتي سعوديه في مره كلمتني بتقول لي نور هو انتي عرفتي منين بتلج دي؟ قلت لها واحده مصريه عايشه في السعوديه بتقولها وانا بحب اتفرج عليها، فبحب الكلمه دي قوي منها. وهي اصلا ساره دي يا لهوي بسكوته يا جماعه، لازم تتابعوها على الانستجرام والفيسبوك. مش عارفه ليه هي ولا ايه، معرفش. هي كان بيقابلني الفيديوهات بتاعتها على الفيسبوك، معرفش الاكونت بتاعها على الانستجرام، بس هي كانت بتقابلني دايما على الفيسبوك. فكنت لازم اقعد اتفرج على الفيديو من كتر طعمتها. هي قمحويه كده شويه بس عسل. انا بحب ملامحها قوي، ما شاء الله عليها، الله اكبر عليها يعني. بس انا بحبها قوي وبحب طريقتها في الكلام. وكمان في طريقه تنظيفها وطريقه تطبيقها للغسيل بحسها يعني بحس انها في منها يعني انا فيا منها، فاهمين. بس هنا كنت خلصت، قلت بقى ما جاتش على الارضيات. والله عارفين كنت هنام من غير ما اعمل الارض. قلت يا بت خليكي زوجة صالحة، ما جاتش على الارضيات يا بت. بس كده تصبحوا على خير.